حتى راه فيه شحفه. دابا شحال هادي غبرت عليكم ما درت لكم فيديوهات لا والو. المهم مع الحفاظه وداكشي عارفين نتوما كان عندي وطني وداكشي. المهم جبت الباك ما تخافوش عليا اختكم واعره. المهم شحال هادي من درت فيديوهات وما عنديش الصراحه فين نديرهم. ودابا طلع لي الطبقين وما بديت كنصور لكم تضربت النص الشرع. طلعنا واحد البلاطيس خفت كلشي الدراري معانا راه جلسوا غادي متربيين البحيره افني. نخليكم معايا باش تكتشفوا المناظر ونكتشفوها جميله عليكم. صباح الخير كي صبحتوا لاباس عليكم كلشي بخير. البارح وصلت معطله قدرت نصور لكم فيديو مع الليل. المهم البلاصه اللي قلت لكم غنجي ليها الطبيعه وداكشي. المهم الله فايقين خليكم معايا نكملوا النهار ونكتشفوا الطبيعه. انا اول مره نجي لهاد البلاصه الصراحه. خلينا نكتشفوا نجوانها. حنا طالعين مع الجبل هادي الله الفيديو. المهم باقي غادي معاه تما مع الطالعين حتى سخسخنا. المهم هما هادوك اللي غادي معنا هي فاطمه الزرادي راه وليتو كتعرفوها الدراري سابقيننا اخرين متليين. انا والله تسخفوا هاد الحاجات يعذبوا ما غادي نكملوهم تسخفوا. المهم حتى نوصل وندير لكم فيديو. حنا هبطوا للبحيره الصراحه والله تا منظر واعر. خاصني غير نهبط ونوريكم. ترى كاين الحجر بزاف هما اللي كيعذبوا داكشي علاش. الحجر واحد سميتو الحجر اللي ما عرفت الحجر راني هابطه. شفتو فين كنا فين كنا. دابا هاد صحات الشتا غادي نكملو نهبطو. يلا نهبطو. راه واخا الهبطه كاني صعيبه ما قدرت نصور فيها حيت التفكير خصني نخدم يديا بجوج. المهم يلا خصنا نهبطو معنا كامل الدراري صغار. حنا كنا مخبيين هنا من الشتا كنا ناويين نعومو ولكن الشتا مجيرة وكاين البرد بزاف كلشي مخبي. المهم بغيتي دابا كلشي مخبي من الشتا. انا خرجت غير باش نصور لكم فيديو ونعاود نرجع عاود شويه بالجحر فين مخبيين. صافي. المهم غادي نعاودو نطلعو معدنا ما نديرو حتى لغدا ان شاء الله. تحركنا انا هبطت الاخرين باقي ما هبطوش ما كيبانوش لكم. المهم باقي كاينين في الجبل فوق حنايا صافي. بلا نمشيو دابا الحمد لله راه قلت لكم الشتا داكشي ما قدرناش نصورو ما قدرناش نجلسو تما بزاف. عرفتو معنا هاد الطريق مازال كاملها نهبطوها. شوفوا حنا فين كنا مورا دوك الجبوله فين كنا باقي هابطين بنهبطو وغاديين مازال باقي. طبعا انا هبطاتي ناري والله حتى العاده مشيت 3 السوايع ولا 4 السوايع ديال الطريق غير ديال هنا خلي عليك ديال باش توصلي للبحيره تيناري بزاف. ولكن فريمون منظر كيستاهل تعذب عليه والله. الا الصراحه الا بغيتو ننصحكم تجيو ليه والله الصراحه حتى واحد ناري والله حتى باقي ما وصلنا. عصبوني عاد شوف فين كاينين هما وشو انا الدور اللي جبت ووصلت هنا هما مازال شويه عليهم ما عرفت وانا دابا انا قداش وهما غاديين بشويه عليهم. انا زدت خليتهم الصراحه. الشتا تحبسنا عاوتاني عاد وصحات شويه ما بغيتش عاوتاني تعاود تحبسني وانا ما لبسه والو كاين البرد. بغيت مازال غير نوصل للدار. ناري شوفوا الهبطه مازال غادي نهبط غادي ندور على هنا كامله
نعملو هكا باش نوصل لهيت، باش نوصل تما في الا كيبانو لكم دوك الضيوف كنهبط من هنا كامل. عرفتي فريمون هبطه صعيبه، حتى حيت اليوم ما طراش ليا والو، ما سخفت ما والو. والله حتى برافو عليا، اول مره نطلع لشي جبل. والله حتى برافو عليا وحق لا اله الا الله. ترى هبطت للبحيره اللي ما قدروش يهبطوا ليها البنات الاخرين، هبطوا لها غير الدراري. وها انا دابا انا راه سابقاهم هما راه فراس الجبل. والله الا صح ليا وما عييتش، والله الصراحه ما عييت. فريمون تجربه زوينه، ما كرهتش نبقى نجربها ديما. عرفتي من اليوم ما كاين غير. اخيرا وصلنا للدار من بعد عناء طويل، وما راه خليتهم انا لهي باقي فوق هذاك الجبل اللي لهيت. انا سبقت حيت الصراحه كيبقاو يتمشاو بشويه والبنات ما كيقدروش يهبطوا. انا ما ديش عليا، انا ماشي. المهم انا الصراحه ما جانيش صعيب بزاف من غير البرد. دابا دفا الحال شويه. صافي دابا انا بقات ليا غير هاد الهبطه، هاد الهبطه هكا. هاد الدار اللي كتبان لكم هنا بنهبط انا لهاد الخضوريه اللي كتبان لكم هنا. فين كاينه، فين شادين الدار، فاش كاين البيت. انا شوف على مناظر والله تواعرين. شوف بلا بحيره نواع. حنا من الهيم نهجنا ديك الطريق ملي كنا طالعين، وملي هابطين هبطنا من فوق هاد الجبل، فوق داك الطريق اللي كتبان لكم من موراها بزاف كاع. مشينا مع هاد الجبل، ودزنا من مورا دوك الجبوله. دوك الجبوله كيبانوا لكم لهيه موراهم عاوتاني دزنا من فوق من تما. ناولك نوضه التواعر تما. شوفوا على مناظر غير هنا. المهم حنا جالسين فواحد الدار غير هنايا. مولا الصراحه والله تا واعر، سيد وظريف وكيتعامل. هنايا فين قلت لكم جالسين، هي الدار. الدراري دايرين لاطون تما. هذا صراحه انا بلاصه زوينه ما تسخص تخرج منها. دابا صافي اخيرا جلسنا وارتاحينا وبدلنا حوايجنا. المهم غسلنا صافي. المهم هادي الشومبرا فاش جالسين مندوش على الروينه، حيت الدراري دايرين لاطونتي الفوق، وهبطنا حنايا ملي بغينا نخرجو هبطنا ليهم حوايجهم لهنا ومازال ما هزوهم. صافي المهم اخيرا دابا وصلنا. صافي وصلنا لنهايه الفلوق. ان شاء الله غدا نمشيو لشي بلاصه اخرى وندير لكم فيها فلوق. ما ديوش عليا، ما كنعرفش نصور مزيان. المهم هادشي اللي جاب الله. صبروا معايا، صبروا مع اختكم تنتعلم. المهم ما تنسوش كيما ديما ابوني اللي اول مره تشوفني وجيم. السلام عليكم.